انا نقولو تعادوا. علاش اللي نقول انا حيت المغرب مابقيتش انا كاع كنبغي نتفرج فيه. علاش؟ حيت فين ما كنتفرج كنتفقس. انا شي كمرض كنتفرج كمرض كنتفرج كنتفقس. اللهم مابقيتش كنتفرج فيه كاع. حتى في العشيه ما غاديش نتفرج. ما نكذبش عليك نقول لك اللي كاين ما نتفرج في العشيه. Quel est le meilleur gagnant? Quel est le meilleur gagnant? Ce sont pas des meufs qui vont jouer sur les terrains, ce sont des hommes, ce sont des mecs quoi. Donc quel est le meilleur gagnant? Quel est le meilleur gagnant? Moi-même là, je suis congolais, mais quel est le meilleur gagnant? Le foot, c'est pas des mathématiques, c'est juste un jeu d'aptitude et tout. Quel est le meilleur gagnant? Bsaraha, jouer à l'Afrique, c'est difficile بزاف. وحكم انا المجموعه اللي عندنا ما عندهاش تجربه بزاف يعني الماكسيموم ما غاديش يفوت الدور الثاني. حنا كنتمنوا ما احسن من الخبره ديالهم ما تقدرش يمشيو فيها بعيد. لان شفنا الواحد المنتخب الجزائري كيفاش تعادل بصعوبه وشفنا المنتخب التونسي نهزم وهذا الشيء صراحه. وهما عندهم اكسبيريونس اكثر منا. كنتمنوا لهم التوفيق حكم اننا مغاربه. كنتمنوا لهم التوفيق. التعادل التعادل باش واحد لواحد ان شاء الله. كنتمنوا الفوز ديال المنتخب الوطني ولما لا التاهل الى الدور المقبل ان شاء الله. انا كنت فائل بثلاثة الزيرة. Bon, moi je suis gabonais. Je salue le pays en fait, nous qui organisons cette CAN. Je peux pas encourager soit les Marocains ou les Congolais, mais par contre je peux juste dire que le meilleur gagne et le meilleur reste à venir parce que la compétition elle est vraiment longue. Donc en tout cas moi je prévois peut-être 1-0 ou un nul ou 0-0 ou 1-1. ما غيدير والو عمره ما غيدير شي حاجه. انا اصلا ما متبعاهمش قليل فاش كنتفرج فيهم وكنتمنوا ليهم الفوز ان شاء الله واخا ما متفائلينش. افريقيا ولات فيها الكره مزيان. ما بقاوش دي زيكيب ضعاف كي كان واحد الوقت. دونك لي شونس ديال المغرب بحال الا ما قلت قل من بعد لي زيكيب اللي بانوا ليا فورت. Bon, pour moi, je peux dire, on va battre le Maroc pour moi par 1-0. Par 1-0, pour moi, je souhaite combattre le Maroc. Je pense que le match est bien. من 2004 ما بقينا فرحنا ونتمنوا ان شاء الله هذا الماتش هذا يربح ان شاء الله. حيت هذا هو الماتش اللي غيبان مزيان. الا ربحوا راه غادي نكملوا مزيان. ما ربحوش راه ما غادي نرجعوا في حالاتنا وما غنديروا والو. اتوقع انك تكون جو 1-0 والله ومزيانه. الا كانت 0-0 راه صافي راه بحال نرجعوا في حالاتنا راه ما غنديروا والو في الماتش الاخرين. ما غنتسناو عاوتاني فرق اخرى اش غديروا. ما غنستافدوا شي حاجه. النتيجه يا اما تعادل يا اما خاسرين باينه. نتمنوا يرجعوا سالمين بعدا ما يرجعوش ضاربينهم ولا شي حاجه من تما. هذا ما كان باش توصلوا بالجديد. ديروا جيم لاباج ديالنا. تابعونا على اليوتيوب وما تنساوش تخليو كومونتير.